السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا على قناة المهاجرين المتنوعة التابعة للجمعية الفرنسية المغربية لحقوق الإنسان بباريس. في هذه الحلقة وكما وعدتكم وكي أجيب على أسئلة الإخوة والأخوات، هذا الموضوع ديال هذه الحلقة غادي يكون في موضوع لو كود سيفيل فرونسي. ما غنهضروش على لو كود سيفيل بيان سور كله، انما في هذه 5 دقائق غادي نحاول نشرح غير واحد او نرفع اللبس على واحد الموضوع يهم الاخوه والاخوات، خاصه اللي هما عندهم لي سوسيتي وكيخدموا للصالح ديالهم هما. ف الاخوه والاخوات كيسولوا على لا ريسبونسابيلتي كونتراكتويل، يعني لا ريسبونسابيلتي سيفيل كونتراكتويل، او كما يصطلح عليه باللغه العربيه المسؤوليه المدنيه التعاقديه. لكن قبل ما ندخل في هذا الموضوع هذا يعني كي تعم الفائده، خصنا نعرفوا على ان في القانون الفرنسي هناك العديد من المسؤوليات، يعني la responsabilité, ce qu'on appelle la responsabilité juridique. فلا ريسبونسابيلتي جوريديك كنلقاو فيها بزاف ديال الاقسام. فغادي نلقاو على سبيل المثال لا ريسبونسابيلتي سيفيل، وغادي نلقاو لا ريسبونسابيلتي بينال، وغادي نلقاو لا ريسبونسابيلتي ادمينستراتيف. دونك اللي كيهمنا في هذه الحلقه هذه هو لا ريسبونسابيلتي سيفيل. هاد لا ريسبونسابيلتي سيفيل كنلقاو من بيناتها كاين واحد جوج الاقسام اللي كيهموا هاد الاخوه والاخوات. الاول هو الكونتراكتويل، هذا بطبيعه الحال الناس اللي عندهم لي سوسيتي ديالهم واللي عندهم كي ترافاي بور لور بروب كونت كيهمهم هذا الشق هذا. لكن لا يجب ان نغفل على شيء مهم حتى ما نوقعوش في دون اون كونفوزيون. هناك في الكود سيفيل فرونسي كاين لا ريسبونسابيلتي كونتراكتويل اي كاينه لا ريسبونسابيلتي ديليكتويل. الوغ سمينا لا ريسبونسابيلتي كونتراكتويل بالمسؤوليه المدنيه التعاقديه كونتراكتويل، وهناك لا ريسبونسابيلتي سيفيل ديليكتويل اي المسؤوليه المدنيه التقصيريه. ف حتى نخوض في الموضوع لابد ان نميز بين هاتين المسؤوليتين. اذا خدينا لا ريسبونسابيلتي سيفيل كونتراكتويل كنلقاها تعبر عن نفسها، يعني كنلقاو لو مو كونتراكتويل، يعني كي تتحقق هذه المسؤوليه يجب ان يجمع بين الطرفين عقد طرف او 3 او 4، المهم يكون عقد، والعقد شريعه المتعاقدين. العقد يضم في طياته العديد من الشروط والفصول. اذا خلى طرف من الاطراف بشروط ذاك العقد، اذا ينجم عن ذلك اضرار ماديه ومعنويه. حينها الطرف او الاطراف المتضرره يمكن ان ترفع مظلمتها الى المحاكم المختصه كي تطالب بالتعويضات، سكون ابل لي دوماج اي انتيري. هاد لي دوماج اي انتيري يقدروا يكونوا en nature ou bien ce qu'on appelle en français pécuniaire، يعني نقدا. هنا غادي ندوزو لا ريسبونسابيلتي سيفيل ديليكتويل. هاد لا ريسبونسابيلتي سيفيل ديليكتويل لا تحتاج الى عقد، ونحن معرضون لها اينما حللنا وارتحلنا. يعني يكون هي تتحقق ب سكون ابل احداث ضرر لشخص اخر عن قصد او عن غير قصد، يعني سكون ابل en français intentionnel او non intentionnel. اذا فالشخص الذي وقع له الضرر هو من وجب عليه أن يثبت للمحاكم المختصة العلاقة السببية بين الضرر الذي حدث له والمتسبب فيه، هو اللي خصو يثبت. إذن فهذا هو الاختلاف. الأولى كونتراكتويل خاص يكون عقد، الثانية لا تلزمنا في عقد. لكن
بالرجوع الى الكونترا سيفيل كونتراكتويال، لا يمكنها كذلك ان تتحقق الا اذا اجتمعت ثلاث عناصر اللي هما: اولا خاص يكون عندنا لو في جينيراتور، سكون ابل اون عرب الفعل السببي. ثانيا خاص يكون عندنا ان دوماج، يعني سكون ابل الضرر الناجم او الخساره الناجمه. ثالثا واخيرا خاص يكون عندنا ان لien de causalité, ce qu'on appelle en français un lien de causalité entre le fait générateur et le dommage. يعني العلاقه السببيه، خاص هذاك المتضرر هو اللي يثبت للمحكمه العلاقه السببيه بين هذاك الضرر اللي حدث ليه والمتسبب فيه، هو اللي خصو يثبتها المتضرر، هو اللي خصو يثبتها للمحكمه. اذا باختصار انا حاولت نختصر لكم هذا الموضوع هذا ولو بعجاله كي نميز بين العلاقه او لا ريسبونسابيلتي كونتراكتويال او لا ريسبونسابيلتي سيفيل كونتراكتويال اي لا ريسبونسابيلتي سيفيل ديليكتويال. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم، والى فرصه قادمه بحول الله.